قول لي يا عمي، ابويا كان يعرف ان العربيه فيها مخدرات؟ الله اكبر. وغلاوه اللي هترفع له ايدك ده يا اخي، وغلاوته اللي تقولي الحقيقه. ابويا كان عارف ان العربيه فيها مخدرات. سكتك ده بيحرق روحي. رد عليا يا عمي. ابوس ايدك، ابوس رجلك. ابويا كان عارف العربيه فيها مخدرات؟ ايوه كان عارف، وانا كنت عارف.